سلام سلام زي ما حاسي هميت عندنا نحال خاتكم عند حنا إجزابير مسكين دحنا إذا ما حاسي نما أنت وين سلا دنجل مريم كمسكر يا مسا ناي دنجل مريم تسأوخا عيودائي تسأويكم يا بوزحي أم جبرات اللي كن نما أنت بتشانا وعليها خوني محازي بلدة مريم معلتي مسكر اللي دنجل مريم دجبرات اللي بلاتني كاودمو بزح مغنى يدقبات لي لأنه ينا دي مسكر خلا كاو دمو تمالي صويا نما عن ترفض أو ترمى نما عن ترمى بقى بدأ ستاير مثلا ما عندي حاموس ما عندي نقال دي سمارة عاري ما تي رعارولي ساعات دشنا لي تحالو في أمالتيو إنه حاموس ما عندي رجبرت لي روع صويا حاموس ما عندي ترفض أو توم مالتي إنه بقى قالات إنه بونت أنا كارت أوكم سنة أتي هوت كات أويكم أنا حانت قشاشة دخون خديرة بحساب يا ماريا من أنا حانت ديرة بحساب قشاشة حاجاتني يجن حاجاتي تشك معي خدي بمالتي ونصها يجبيه بك أنا حاجات بصراحة وأغرس نصها يجبيه بس يقد سمعن لا دام خالكوا عني حاجاتني يسوي إن دنجل ماريا نحتا قلعة مسكر لي دوتنا أتام الجمرة كمسكر مالتيو بونت دنجل مريم تفوتي سوات زي ما حواتي شر ولوه لايك ولوه كوبرك ولوه أنا كواب زمال كواب فوتي قل شر ولوه زي ما حواتي مالتنا دنجل مريم تأمرت خلي يسمعوا مالتي إنه إذا محازي تاولاتني تاريخ مسكر لي دولتني بعد سوايا سا أو سدسيات نبر سون أو تيبقى ينورنا ياو صراح سؤنو بتعمل تجنقو سالت تجنقا سواء صراح سردي ولو تجنقا نورانا ياو دنجل مريم صوياتا دنجل مريم هوي دب على عدي نعلت نجرا هاو يبلا بتسألي نورا إنه حصل با سياو سلس لا نورا إنه دنجل مريم لما يتحفري بعلى عدا صراح تقوني وو أفتت نبرو البوتا صراح تقوني وو ياو بيزا دبار بيزا تسرحوه أقول ساخل نقر ساخلو خزي دافت سرح كخد زوجي ومالتيو زيت فصمنا دنجل مرام فصمات الله منو فصمي قر الله بسلام أو كأتي سلام أو سرح كأتي منو فصمي قر الله والوا أنا دنجل مرام هم لا فصمات الله إنها بقول دنجل مرام أمسكن الله مالتيو كاو دمو ناتي داناتي كأتي بتلي بقى حزي عارف سلدولو تمال حامس كلنا حامس مع التجارات اللي سمع هو بقى أنا ندعي بقى ما نكادس إن مالتيو إنه حنتي محازي ما تبوشت مسمار بتوتوكي أغنياتني إنه أنا حجزني بصورة حجزني هو تبي تمسألو نبغى تحجزني بقى أبرت عند خونا نجرس بقى بوش أسمر لما أخصي بواتساب يكون حي يكون سي بقى أبرت عندنا تنكر تلني أنا سوى عدو علي سدك ما دخون خيوا الشيء يولا ما زوال أخون نجرت فتلاقين نعيد لا صولف نعيد سجدت ولو تسحبات لا لله بقى لا فزز لا دنجزا مالتيوم خلوزي أو تولا أتيا مالتينا ياو عنده علي فزز لا فزز خيا دنجز خينا استيدو أنا لو عيد تنكريوا نعستي حاورنا نسألي بليا تمالي روع مشت دو حمص صبح حاورنا نسألي لي 9 دساليتو مالتي حاورنا نسألنا قل تاي خوينا أنها زوالعة قدمو بتفلتنا أو سومن زي بتفلتنا أو سومن تفلتنا يو نا دنجل مريم دام نحتفظ من غدال خي مجمرا نسها جبئي بلا أنا نسها جبئي بلا نسها بات يوليت نسها بات قالو كفلتك بليا أفلتيا نوع علي بات نفسي مالتي كاودا فلت هو نسات قبل لا زكاجيت لها الليت أما نقول عمو تايتولا نك حمص جنزخ كوكيه نك أسرح توصي هايتولاي أسرح توصي خلت ترى جنزخ كوكيه حمص كوكيه جنز أسرح توصي خلتها بقى عمل أغير كل دقة تغير بس سام تغير السي كل دقة تغير مالتيو بتعمل فوتيا قوام سراحيو بتعمل دمتشيا دمجوي يخون دسالات يخون بتعمل دمتشيا نجاري بوتها ومالتيو سراحو مالتيو إنه بقى طلعت كل قيرير بلن قص خلينا كل قعتن قص خلينا أن قوة بقى أنس كان راح يكوس ولا يوم نوات هاي تتايت باللي بقى قررت حاسبني ولا ولا عاد بقى تصوينا مالتيوم كاو أنا دمو بقى عايز غير دنجل مريم عايز تحفركي دنجل مريم عايز تحفركي دنجل مريم منها عايز خي برتعي نايم بقى منفس يزي أركنا يكرس منفسيوم خازن الساعة قبل سد بالخي سلت زجاجة خسي
اركس منفس يخازي نسام انت تقبس الخوانا كسرح كوصك لولا سيوا ايزي خي دنجل مريم تاخوش في ازنا جرزي ايزي خي ولا كاو حمولي يلا حلخو كاو روع مشات حاورنا نصلي حاورنا صلنا صلوتنا برودانا واودسنا مسكنا برودانا كاو امጨረሻ صلوتني صلنا دنجل مريم وي ولادت املاك وي اذا سرح طعي سرحيو كسرح توصيه والله دقل عزا سلا سمعت ما تبعلا لا سمعت سلس لا صليتي هنا كسرح توصيه والله دم صلوت يكون دسجدات يكون دخل ነገር يمچو يسرح زنا كسرح كيتوصي سرحه بارك الله عما بقى دا تنورو تام تملس جبريه بقى بصبا سرحات استخاخل لا يبلا انا بقى باند بيتي مالتي سلا سمعت مالتي እና ሃንዝ ብድበና ያ ጸሎት ጸልና ድንግል ማርያም ሓደራብና ሓድርና ማለት እዩ ታይኮን ሓሙስ ግን ካድገር ማክን ሰይታ ማለት እዩ ሓሙስ ማሊ ሓሙስ ማልቲ ገጽ خلعታ ደነበረት ያ ውጽ ለበለታ ነበረት እንገልዕላታ ነበረት ታይኮይኑ ገንዘዋ ላስሐቀት ለዛም ላስሐቀት ማለት እንኳን ገጣት 10 ላይ ሆነ ላስሐቀት ገንዘብ ህባታ ይቅርታ ግበርልኝ ውጽ ተወጽ ያስለዶኸከ ይቅርታ ግበርልኝ ብላ ከለ ገንዘብ ህባታ ካስራህ ላይ ወጽቲ አስራህ ከፍላና خز አይትኸዲ ካስራህ አይትወጽ ማለት እዩ እና ድንግል ማርያም በخز ጸው ኸያ በخز ተፈጽም አነ መንኤ ኮዩ አነ መንኤ ሓንቲ ቆሻሻ ሰብ በእውነት ተስፋ ተቆርጹ ሰባት ማለት እዩ ንስሐ ግኡ መጀመሪያ ንስሐ ግኡኹም ኃጢአት ብሰርሕኩም ቁጥርት ንስሐ ግኡ ካው ድንግል ማርያም ለምንዋ ኣብዝም ድረሰም ንጹህ ሰብ የለ ኣብዝም ድረሰ ንጹህ ሰብ የለ ሁሉ ኃጢአተኛ ግን ኃጢአት ሰርሕ ለኻ ቁጥር ብዳው ብሰርሕ ቁጥር ንስሐ ግባ ድንግል ማርያም ጾያ ገንዘብ በረከት በኻ በሓዳር በኻ بنبرت بها بسرح بها دنجل مريم دقيقة أي تسألني سكند أي تسألني أي توعلي أي تحضري وجبات في السماء الخا مريم صدق أي خون إزي صادق صير هون خافن أنا قوشاش أنا أتي حدث كاتبت وقص مكاتريوا كاس أوريد بزحي مريم دنجل مريم سي تأت دلي كأخاتهم مالت كأحنا كأت دلي نسها بتشا أتدلي مريم نسها بتشا نسها دقيقة أخن كن أي سمعي لكم تسمعيها قلت له ديت فتصوم لكم تخليها نسأل خوينا كويو نسأل بوسنا وعي خويني هاول بهالنجار يلي قلنا نصحانينا إزجارت فطرنا له نصح جوري فترنا قل تاي سرحنا حد شجرنا إحنا نسحين جبي حد نسرح نسحين جبي إزاي شجروا بس إنديان بس حقتنا لفردنا نوعل مكان إنسان جبي خواني مالتي نازم حاتي دنجل مريم أو خيود عندها استي حد قصل الجارت لي دنجل مريم حد قصل عاوزين نخوس رحزي عاوزين نخوس رحزي عامتي دمول له نجا عد رمضان دمصل وانا عيد مالتيو دمصل عامتيو انا اماني يوم صراحه خير عامتي يملي اشو عاته روحي اشو روحي يملي دوس عامتي سايملي ግን ድንግል ማርያም አይተحفري عامتي ሞሎ ንሽቃል እንደግም عامتي ላመለይ مالتيو ግን ድገበረት ለይ ነገር ግን عموتاتي ሁለን ዳዓዳተን ስለተኸዳ دك عموتاتي عاوز نبرة خلت سلستين قلنا كود فيديو كنا يمثلنينا خلت سلستين تنبرة أنا تنحواتي خداين وا دومس قن سكيت لني قول عمي كاتو نخد دومس قن سكيت لني قن سنوا بقى فتار فلت الاشي بلا دحرجن حافت بقى مسات توسخ مالتي عاوزي تقمطت القانستني الصابر خالت لنا من مسات لنا والحفتة مسات خازلنا هاي خالتي السنة الخاز بدأ شو شهر حابب ملأت خاز توصيات خديعة حفتة للن قالنا للن تنسى أو سولد مسألنا خازي جينا قصة لي مالتي دوموزي هاي تقنسني مالتي إننا دوموزي ما أنت كي قنس سلاج أمرت دنجل مريم أو سرحي إنه أخو جنزبي لي أي تقنس خوي اسكاب خاز النوخ مالتي إننا دنجل مريم أي تحفري مريم دنجل مريم تفوتي واسات شر ولا ودا كل شر ولا بقى تسفايت أورق دنجل مريم صوي ونسها جو دنجل مريم صوي بق مريم عللوكم مع مسكن لي لما حواتي أي تجنوا بدنجل مريم تسفا أي تقرص تاو